السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alors اليوم ان شاء الله في هاد لا سيري ديال لي فيديو ديال l'audit comptable et financier, on va essayer ان شاء الله de définir ou de traiter le deuxième chapitre اللي هو les normes d'audit comptable et financier. من بعد ما شفنا bien sûr la définition ديال l'audit في la première vidéo ou la deuxième et la troisième vidéo, شفنا فيها la différence بين بزاف ديال les concepts, à savoir l'audit comptable et financier, l'audit interne et externe, le contrôle de gestion, le contrôle interne. Donc هادشي كامل شفناه في لي فيديو الاولين. اليوم ان شاء الله غادي نطرقوا لو دوزيام شابيتر اللي هو فيه لي نورم d'audit comptable et financier. Alors l'audit comptable et financier comme métier, comment dirais-je, il est soumis à des normes. Donc la notion de la norme ou les normes veut dire qu'il implique l'existence d'une autorité extérieure à celui qui est amené à respecter. C'est-à-dire ملي كنقولوا norme هو زعما واحد لو دومين اللي نقولوا مثلا ان دومين اللي نورماليزي، يعني كاينه واحد لوتوريتي اكستيريور كي شابوط هذاك لو دومين وكتعطيه دي نورم pour le guider en quelque sorte, ou soit le guider مثلا ولا l'orienter. Donc pour ne pas مثلا باش يكون نورماليزي، يعني كنهضروا على نورم يعني كتكون حاجه نورماليزي يعني اللي بيان ديفيني. مثلا كنلقاو لي نورم كونطابل لوتوريتي اكستيريور فيها هو لو كونساي ناسيونال دو كونطابيليتي، في لوديت كنلقاو مثلا لوردر دي زيكسبير كونطابل ولا الكوميتي ديال لوديت. كنلقاو عاوتاني بالنسبه لي نورم دو كاليتي مثلا كنلقاو لانستيتو ايمانور اللي الفي لانها تبقى اشاك فوا دير دي ميزاجور les normes de qualité ISO 9001 ou les différents types de l'ISO. كنلقاو بالنسبه لي زيفيريس هما سون دي نورم انترناسيونال في لا كونطابيليتي، c'est-à-dire اننا ملي كندوزو دي زيكريتور كونطابل مثلا في لو كادر ناسيونال كي لو سي جي ان سي ولا لو 988 اللي كيحكمونا في لا كونطابيليتي في لو ماروك، و على l'échelle internationale كاين لي زيفيريس، c'est-à-dire que اننا الا بغينا نبريزونطيو ان بيلون selon les normes IFRS، c'est-à-dire selon واحد لو ريفيرونسيال اللي هو متفق عليه العالم كامل، c'est-à-dire ان اي واحد غيشد داك البيلون غادي يفهم. دونك نقدروا نتبعوا هذوك لي نورم. دونك هادشي كامل قلناه غير باش نعرفوا ان لا نوسيون ديال نورم فو دير كو ان كاينه واحد لوتوريتي اكستيريور اللي هي كتنورماليزي هذيك. دونك بالنسبه لنا حنا لوديت كونطابل فينونسي راه اون جينيرال لي نورم كنلقاوهم في لوردر دي زيكسبير كونطابل و سي لوردر دي زيكسبير كونطابل هو اللي فورني زعما لي نورم. كاين عاوتاني لا كومباني ناسيونال دو كوميسير او كونط بالنسبه لهادي ولا انترنا، كاينين بزاف ديال لي انستيتيوشن على حساب لو دومين داكتيفيتي. دونك سون ترو تاردي غادي نشوفوا ان كاينين حنا بالنسبه لنا في هذا لو شابيتر كاينين 3 تيب دو نورم في لوديت كونطابل فينونسي. كاينين لي نورم جينيرال، لي نورم دو ترافاي و لي نورم دو رابور. حنا ان شاء الله غادي نحاولوا نديفينيو لونسون ديال لي زينيمون اللي كيكونوا في هاد لي نورم ونفهموا كل حاجه. راه انا ديما كنقول باللي في هاد لا ماتيير ولا في هاد لوديت كونطابل فينونسي هذاك الشيء راه الي اونشيني، يعني داك الشيء اللي قلنا في لا بروميير فيديو غادي نبقاو كنقولوا تنساليو لا سيري، تنساليو لو بروغرام ديال الناس ديال سيونس دو جيستيون بالنسبه للاس 6. وحيت علاش؟ حيت كاين ان اونشينمون في لا ميسيون، يعني لا ميسيون دوديت كونطابل فينونسي الي اونشيني، يعني ما يمكنش نهضروا على واحد الحاجه يعني من الاول حتى الاخر كيكون داكشي متسلسل. دونك بالنسبه لنا في لي نورم جينيرال اول حاجه كاينه هي لانديبوندونس. كيما هضرنا عليها من قبل، لانديبوندونس هو ان لوديتور في هاد لو سونس pour respecter la norme de l'indépendance ou pour mener à bien la mission d'audit comptable et financier, l'auditeur il doit garder l'indépendance vis-à-vis l'entité auditée. Donc c'est-à-dire que en tant qu'auditeur, j'ai audité l'établissement soit public soit privé, l'audit, je dois garder absolument l'indépendance vis-à-vis الناس اللي خدامين في هذاك l'établissement, vis-à-vis la hiérarchie اي واحد. علاش هادشي كامل؟ علاش؟ غير باش تكون واحد لوبجيكتيفيتي في لا ميسيون، c'est-à-dire باش لوديتور ما تانفلونساش بلي مثلا الا كان عندي ان ليان فاميليال مع شي اون بيرسون اللي هي ديجا كاينه في لا سوسيتي،
مثلا باش ما نبغيش انا اون طونك اوديتور ندرك عليها ولا هادي، حيت انا جو مونغاج فواحد لا ريسبونسابيلتي اللي كنا هضرنا عليهم ديك النهار، لي ريسبونسابيلتي سيفيل ديسيبلينير و بينال. دونك هنا لانديبوندونس il joue un rôle important. علاش؟ باش تكون لا كريديبيليتي في هذاك لو رابور اللي كيفورني لوديتور. هذا لو رابور، هذا لي نورم دو رابور اللي كاين 3 تيب ولا 3 تيب دو رابور. هذا لو رابور بور هذيك زعما هذيك باش تكون عنده واحد لا ليجيتيميتي انفير دوك الناس اللي ils ont besoin de ديك l'information اللي هما à savoir les actionnaires ou les fournisseurs وداكشي. l'auditeur اول حاجه il doit garder l'indépendance. Donc je pense que l'indépendance ou l'auditeur il doit être indépendant tout au long de la mission, mais l'ensemble de la hiérarchie de l'entreprise, mais il personne qui va lui poser des problèmes lors de la mission ou là qui va lui influencer maintenant كان غيدير une certification ولا هادي. المهم il doit garder l'indépendance. Donc هادي اول حاجه l'auditeur doit être et apparaître indépendant au tiers personne. Donc هادي اهم حاجه، هذه هي الحاجه qu'il faut retenir بالنسبه للانديبوندونس. لا دوزيام نورم في لي نورم، لا دوزيام شوز في لي نورم جينيرال هي لا كومبيتونس. لا كومبيتونس bien sûr en tant qu'auditeur je vais pas زعما auditer une entreprise ou sans avoir des minimums. Donc la compétence ça veut dire que بالنسبه للأوديتور il doit avoir un minimum requis au niveau académique زعما بالنسبه لا فورماسيون ديالو avant d'être زعما قبل ما يدخل لو كابيني اللي غي اكزيرسي فيه لو ميتيي ديال الاوديتور خاصو يكون فيه ان مينيموم. اون جينيرال في المغرب اون جينيرال لي زوديتور كيبداو من باك بلس 5 اون جينيرال يعني باش تكون ان اوديتور جينيور خاص مينيموم يكون عندك ان باك بلس 5 باش تقدر تكون اوديتور جينيور. دونك هذه داخله في لا كومبيتونس. كاين لا كومبيتونس داخل فيه لو سافوار فير. شنو نقدروا نقولوا على لا كومبيتونس عاوتاني؟ لا كومبيتونس هما دوك لي زيكسبيريونس ديال لوديتور. يعني قد ما شي لوديتور قد ما كانت عنده اون اكسبيريونس زعما اللي هي كيما نقولوا ليها واحد ليكسبيريونس اللي هي زعما جوستيفيي في واحد لو دومين، قد ما غادي يقدر اوديتي واحد لونتربريز فاسيلمون. زعما غادي تسهل عليه يلقى لي زون دو ريسك قد ما هذاك ليكسبيريونس ديالو، هذوك لي كومبيتونس، هذوك لي بريروكي اللي غيكونوا عنده او نيفو اكاديميك، لي فورماسيون. اون بليس دو سا لوديتور هو مثلا في لو كابيني اللي كيكزيرسي فيه لو ميتيي ديال الاوديتور il doit faire ديما خص يكونوا عنده دي ميزاجور par rapport à la loi de finances، حيت كيكونوا دي نوفوتي par rapport à la loi de finances. الا كانوا دي نوفوتي مثلا خرج بهم مثلا لوردر دي زيكسبير كونطابل في هذا لو كونتكست مثلا ديال كورونا ولا كوفيد 19 كاينين دي خرج ديرنييرمون واحد السيركولير كيهضر فيه على ان سيغتان نومبر دي زيكريتور كونطابل ولا دي زوبيراسيون كونطابل اللي دوف تيتر باسي في هاد لا سيتوياسيون هادي. يعني لوديتور الا كان الا ما كانش كيسوي لا طوندونس اللي كاينه سوا في لونتيتي اللي زعما في البلاد اللي هو فيها او نيفو ناسيونال او نيفو انترناسيونال. يعني il doit suivre l'ensemble ديال لاكtualité. لونسومبل ديال لاكtualité كما قلنا الا كنا نهضروا مثلا على لي نورم جوريديك ولا لي لوا جوريديك اللي كيخرجوا اشاك فوا لا لوا دو فينانس هادشي كامل. دونك هادو كاملين داخلين في لا كومبيتونس. يعني l'auditeur doit être une personne compétente, doit avoir un minimum requis les formations, il doit avoir des expériences professionnelles lui permettant de bien mener la mission d'audit, lui faciliter la tâche pour détecter les anomalies facilement. قد ما مثلا ان اوديتور، حيت لوديت ملي كنقولوا ان اوديتور غير بور فو دير كاينين بزاف. ملي كنخرج انا اون طونك اوديتور نخرج ندير اون ميسيون دوديت على اون انتربريز، راه اول حاجه كتسول عليا ديك لونتربريز في كيل سيكتور داكتيفيتي. اوتوماتيكمون مثلا انا اون طونك شيف دو ميسيون ولا اون طونك اكسبير كونطابل شيف دو كابيني، ملي غنبغي افيكتي لي بيرسون لواحد لا ميسيون غادي نعرف على حساب لي زيكسبيريونس اللي عند لي بيرسون. عندي دي بيرسون، عندي بزاف ديال لي بروفيل وسط الكابيني ديالي، عندي دي بيرسون اللي كانوا خدامين في لي بون قبل عاد باش من بعد زعما داروا دي كارير في لو ميتي ديال لوديت،
داروا des formations مثلا في l'audit où ils ont devenir des auditeurs. Donc automatiquement انا مثلا عندي شي ميسيون اللي عندها علاقه بالسيكتور بانكير, je vais affecter automatiquement les personnes qui ont déjà des expériences في هذاك لو سيكتور d'activité. يعني بحال les expériences il guide un peu le secteur d'activité اللي غنافيكتيو فيه على حسب لي ميسيون اللي كاينين. انا كنهضر معكم دابا في لا براتيك هادشي اللي كاين في لا براتيك. ولكن اون جينيرال لي كومبيتونس هضرنا على لي فورماسيون, هضرنا على لو سافوار فير, هضرنا على لي زيكسبيريونس بروفيسيونيل. دونك هادشي كامل اللي غادي يقدر يخلي ان اوديتور زعما يكون افيكاس في لا ميسيون دوديت. دونك هضرنا على لانديبوندونس, على لا كومبيتونس, سيرتو في لا كومبيتونس. انا جو سولين سيرتو على ديك لا ميز ا جور, حيت كيدخل ان اوديتور مثلا في ان كابيني بور اكزيرسي لو ميتي, كيدخل في لو مومون ولا في لاني ان, كيدخل كما كنقولوا كيدخل السيد ضابط الامور ديالو من ناحيه الجوريديك, من ناحيه لي لوا, من داكشي كامل اللي كاين, لي لوا ديال لي كوميرسون, لي كونطرا, لوا د فينانس, لي يعني كاع لي لوا كيتلقاه ميتريزيهم. مع الوقت الا كانت لا بيرسون il fait pas مثلا لي ميزاجور, ما كتحتاجش لي فورماسيون سوا انترن او نيفو دو كابيني سوا اكسترن, دونك اوتوماتيكمون لو نيفو ديالك تبدا ديغراد, داك لو نيفو كيبدا ديغراد. دونك اوتوماتيكمون كنبقاوش نهضروا على يعني لا كومبيتونس, يعني l'auditeur il doit toujours faire des mises à jour. Donc le troisième point هو la qualité de travail. La qualité de travail, je vais résumer la qualité de travail en général le respect des normes de travail. C'est-à-dire qu'il y a des normes de travail اللي غادي نشوفوهم دابا. هاد la qualité de travail, il est qu'un auditeur et هو زعما la bonne application des normes de travail, la bonne application et le bon respect des normes de travail permet à l'auditeur d'avoir une qualité de travail. مثلا هنايا في هاد لو سونس l'auditeur doit exercer ses fonctions avec conscience professionnelle. يعني شخص يكون عنده واحد لا كونسيونس بروفيسيونيل بالنسبه لي ديليجونس اللي عليه, aussi يكون عنده un degré de qualité suffisant compatible avec son éthique et ses responsabilités. دونك هنايا كنهضروا على لا كاليتي دو طرافاي, كيفاش يقدر يخدم, كيفاش يقدر اورغانيزي لو طرافاي ديالو, كيفاش يقدر يريسبكتي لي ديليجونس دوديت, كيفاش يقدر يريسبكتي لي نورم دوديت اللي هضرنا على لي نورم دو طرافاي. يعني كاين شي حوايج اللي يشابوت لو ميتيي من الفوق. دونك pour dire انني ان اوديت زعما جو ريسبكت لا كاليتي دو طرافاي, جو دوا ريسبكتي اوتوماتيكمون لي نورم ديال لو ميتيي. و اخر حاجه هو لو سوكري بروفيسيونيل. Le secret professionnel, كيف كتعرفوا l'auditeur il peut le métier ديالو كيخليه يكونفرونتي بزاف ديال لي تيب ديال لي زانفورماسيون. يعني انا اون طونك اوديتور غنمشي اوديتي انتربريز وغنمشي اوديتي اون انتيتي, اوتوماتيكمون غادي يكون قدامي لو دوسي ديالها كما كنقولوا كامل, لي كونطرا عندها مع لي كليون, مع لي فورنيسور, لي ليتيج الا كانوا عندها دي ليتيج, لا سيتوياسيون تريزور, l'évolution de chiffre d'affaires, يعني les secrets, le secret ديال la société غادي يكون عندي انا en tant qu'auditeur. يعني si jamais انا je respecte pas هذا le secret professionnel, si مثلا je divulgue مثلا les secrets ديال شي société, automatiquement انا je respecte pas les normes générales ديال le métier. ونقدر هنايا في هذا لو سونس l'entreprise اوديتي ترفع دعوه كاريمون على لوديتور, ويقدر هنا ندخلوا في هذيك لي تيب ديال لي ريسبونسابيلتي اللي كنا كنقولوا قبل. دونك هذه اهم حاجه, لو سوكري بروفيسيونيل هو اهم حاجه بالنسبه لنا. يعني ندخلوا نديروا اون ميسيون, نعرفوا بور اوبجيكتيف ديال نخرجوا بواحد لو رابور. يعني ابري اون فوا كنساليو لا ميسيون اون فا با ديفولغي مثلا لي انفورماسيون اللي كنا اللي لقينا دورون لا ميسيون. دونك دابا سالينا مع لي نورم جينيرال وغنمشيو لي نورم دو طرافاي. اول حاجه نبداو بها هي اورينتاسيون. لورينتاسيون اي بلانيفيكاسيون دو لا ميسيون. بلانيفيكاسيون دو لا ميسيون هادي اول حاجه. دونك كيف ما كتشوفوا لورينتاسيون اي بلانيفيكاسيون دو لا ميسيون. هنا
l'auditeur, il doit, fait de le sens, il doit avoir une connaissance générale de l'entreprise auditée. يعني pour planifier ou pour orienter la mission, أول حاجة خصو يعرف واحد تكون عنده لا كونيسون اون كونيسون جينيرال على لونتربريز. الا عقلتو اول حاجه كنا كنقولوا هو ان فاش يلاه كنأكسبتيو لا ميسيون كنقولوا ان لوديتور il va auditer مثلا د لونتربريز، اول ايتاب كنبداو بها هي لا بريز دو كونيسون جينيرال ديال لونتربريز. تعرفها، تعرف سيكتور داكتيفيتي، تعرف فين هي بوزيسيونيا بارابور لي كونكورون، كتعرف هاد المعلومات كاملين اللي غادي يخليوك تعرف تبروغرامي لا ميسيون. دابا لوبجيكتيف من لورينتاسيون و بلانيفيكاسيون دو لا ميسيون هو pour orienter la mission. يعني كاين اورينتاسيون اورينتيوها نبلانيفيوها بارابور اش، بارابور اول حاجه ليكيب، لافيكتاسيون ديال ليكيب، لي ريسورس اللي غادي يكونوا تافيكتاو في ليكيب، حيت لوديتور ما يمشيش ان سول اوديتور اوتوماتيكمون، غيمشي ان ايكيب. دونك هنايا كنافيكتيو ليكيب سولون لا كومبيتونس ديالها. الا كان كما قلنا قبيله كان سيكتور داكتيفيتي مثلا، انا عندي هنايا كنهضر على سيكتور داكتيفيتي بي دي بي، وعندي دي بروفيل اللي هما اورينتي في هذا لو سونس هذا، اللي هما مثلا عندهم ديجا دي زيكسبيريونس في هذا لو دومين، وهادي جو في افيكتي الناس اللي غادي يفيدوني اكثر في هذه لا ميسيون. دونك هنايا لورينتاسيون لا بلانيفيكاسيون ديال لا ميسيون كتخليني بحال نغيدي لا ميسيون ديالي قبل ما نبداها، كنغيديها انا مازال افون ميم دونطامي هذيك لا ميسيون. لوديتور دو اورينتي اي لا بلانيفي. دونك هنايا لوبجيكتيف ديال هادو هو ديك نعرفو ابري ديك لا كونيسونس، ابري افوار ديك لا كونيسونس جينيرال سيكتور داكتيفيتي و داكشي. l'auditeur doit organiser le travail avant le commencement ديال هاد la mission. Donc c'est une étape indépendante, importante. C'est-à-dire هاد l'orientation surtout que كنا قلنا شحال هادي ان la mission d'audit كدار limité في le temps. يعني un exercice comptable مثلا اللي فيه 12 mois، la mission d'audit كدار في 2 semaines 3 semaines. Donc pour répondre هاد l'obligation اللي هي الوقت اللي ما كاينش الوقت بزاف، donc l'auditeur doit planifier la mission dialogue, orienter la mission pour gagner du temps. Donc هذه دو. ثاني حاجه في les normes de travail كاينه l'appréciation de contrôle interne. ما يمكنش ندير شي ميسيون دوديت كونطابل فينانسي sans apprécier le contrôle interne. هذه غير باش نكونوا متفقين عليها. impossible تكون une mission d'audit comptable financier sans appréciation ديال le contrôle interne. علاش؟ حيت le contrôle interne هو كيف ما كنقولوا هو اللي كيخلينا بحال هو اللي كيغيدي لا ميسيون من بعد. دابا هنا اللي كنا كنبلانيفيو لا ميسيون غير باش نعرفوا ليفيكتيف وبحال داكشي انترن ديال الكابيني، ولكن هنا داكشي عنده علاقه بلا سوسيتي. يعني كان ابريسيي لو كونترول انترن باش نعرف لي طرافو اللي غيكونوا عندي، مثلا فين غيكونوا لي زون دو ريسك، فين غنقدر نلقى دي زانومالي. الا كان مثلا الا درت لابريسياسيون دو كونترول انترن كيف ما شفنا هذيك في لا ديرنيير فيديو، ان مثلا باغمي لي الحوايج اللي مهمين في كونترول انترن سيباراسيون دي تاش. مثلا انا اون تران جابريسيي مثلا لو كونترول انترن، لقيت انيا با ما كاينش هذيك سيباراسيون دي تاش، ما كايناش لابروباسيون، ما كاينش بزاف الامور، غنلقى ان لو كونترول انترن ني با فرويي. دونك اوتوماتيكمون غادي تكون عندي لا ميسيون غادي تكون فيها بزاف الخدمه. دونك علاش؟ حيت كما قلنا اول حاجه كنبداو بها هي لابريسياسيون دو كونترول انترن، من بعد كيجي الكونترول دي كونت. دونك بحال كنقولوا هذا الكونترول انترن مع الكونترول دي كونت. الكونترول انترن هو الكالي، يعني داك لو ترافاي كاليتاتيف ديال لوديتور. من بعد كيجي لو ترافاي كونتي، سيتادير هو ان هنا كنشوفوا غير لي نورم كيفاش غادا الامور، فين كاين لي زون دو ريسك. وهذه ملي كنجيو الكونترول دي كونت كنبداو نطيحوا في لي زعما في داكشي كونتي، يعني كنكونتيفيو، يعني كنشوفوا مثلا الشيفر دافير، لانفونتير، لي فاكتور، لي زاشا. يعني داكشي كنشوفوا داكشي مثلا غنقول معطيني فاكتور غنشوف لا فاكتور، ما بقاش ديك الساعه كنشوف غير لا بروسيدور كيفاش غادا. حيت انا قلنا لو كونترول انترن هو لو ديسبوزيتيف اللي عليه اللي كي اورينتي ولا كيخلي مثلا نلقاو واحد لاسيورونس بالنسبه لا سوسيتي. دونك l'appréciation de contrôle interne c'est une étape très importante. Après je pense même si tu vois l'appréciation de contrôle interne, pour récapituler, permet à l'auditeur de connaître le degré de fiabilité de contrôle interne. Aussi après avoir prendre une connaissance générale sur le domaine d'activité, après d'avoir une vision générale sur le secteur d'activité, l'auditeur
Dans cette phase, il est capable de dégager les risques d'erreur. مثلا هنا نقدروا نعرفوا فين كاينين لي زون دو ريسك في هاد ليطاب. من بعد ما عرفنا لو سيكتور داكتيفيتي وهادي هنا نقدر نعرف فين كاين لي زون دو ريسك. ملي نجي ندير كونترول دي كونت اوتوماتيكمون جو في زعما مو دوني بوكو دو طون في هذوك البلايص اللي فيهم لو ريسك كثر. فهمتي بويسكو ديك لا ميسيون اللي ليميتي في لو طون. Donc, la troisième chose, il y a des éléments probants. C'est normal. L'obtention des éléments probants. En tant qu'auditeur, j'ai audité une entreprise. Je ne vais pas travailler sans avoir des éléments probants. Ils vont prouver l'opinion d'elle. D'abord, l'objectif ou l'opinion d'elle. ملي كنحطوا واحد l'opinion راه خاصها تكون justifiée par rapport des واحد كما قلنا في الاول. C'est un examen professionnel. يعني هذاك l'examen professionnel pour le justifier, je dois avoir des éléments les moins probants. يعني l'obtention des éléments probants. ومني كنقولوا l'obtention des éléments probants نقدر نقول هنا بالنسبه للأوديteur مثلا pour avoir l'approbation, il doit مثلا doit être مثلا présent في l'inventaire physique كيشوف l'inventaire physique كيفاش كيدوز au sein de la société. يعني هذه واحد الحاجه اللي تخليني نلقى شي حاجه اللي هي بروبونت. يعني نشوف l'inventaire physique كيفاش كيدوز, واش كاينه سيباراسيون دي طاش ولا لا, واش كاين ان دوبل كونتاج, فين كاين لو ريسك, واش لو ماغازيني هو اللي كيدير مثلا الانفونتير, واش كاين ان ريسك مثلا دو ديتورنمون في ستوك. يعني هذا واحد ليليمون بروبون. يعني هاد لا بريزونس ديال الانفونتير فيزيك بالنسبه للأوديteur واحد الحاجه مهمه. نقدر انا نقول لكم في لا براتيك الأوديteur ما كيبغيش يعطي لافي ديالو الا ما حضرش الانفونتير فيزيك, ما كيبغيش يعطي لافي ديالو على ستوك. يقدر يقول لك انا جو في با مونغاجي انني بحال حاضر معاك الانفونتير وانا ما حضرتش ليه, حيت اون جينيرال لانفونتير كيدار لو 31 12 ديسمبر. وكتلقى بارفوا كنضرب في دي كال اللي هما اكستريم, كتلقى بارفوا لا ميسيون دوديت ما كتخاد مثلا حتى لديبي جونفي ولا فيفري ولا هادي, كتلقى هو دار لانفونتير والأوديteur ما حضرش ليه كاريمون. il refuse انه يعطي لوبينيون ديالو على لا بارتي ديال ستوك. دونك هادي سي ان اليمون بروبون بالنسبه للأوديteur. ثاني حاجه نقدروا نهضروا على لا سيركولاريزاسيون. لا سيركولاريزاسيون ولا لا كونفيرماسيون ديريكت. لا كونفيرماسيون ديريكت اللي كنا عطينا اكزومبل في لا بروميير فيديو. قلنا مثلا لوديتور بور افوار اون اسيورونس مثلا على حساب مثلا لي ديت ولا هادي, يقدر يكونتاكتي لو فورنيسور. مثلا عندي ان فورنيسور اكس في لي كونت ديالي ديال لا كونطابيليتي كنتسالو 1 مليون دو درهم. انا اون طونك اوديتور جو بو كونتاكتي هاد لو فورنيسور اكس ونقول له si vous permettez عطيني لو مونطون اللي كتسالك لا سوسيتي. سي لو فورنيسور عطاني 1 مليون مثلا دو درهم, بالنسبه لي انا راه كناخذ واحد لاسيورونس بان راه هاد الشيء راه il reflète en quelque sorte زعما هذاك الشيء اللي يعني بالنسبه ليا واحد لو تيست درتو كيتسمى ان تيست. يعني ان تيست درتو اللي خلاني نتساسيورا من لو مونطون اللي كي. دونك هذه بالنسبه ليا واحد ليليمون بروبون. عاوتاني كاين عاوتاني ليكزامان ديال لي دوكيمون. نقدروا مثلا في البارتي مثلا في لا بارتي اشا ولا هادي نقدروا ناخذوا ان ايشانتيون مثلا دايزين بزاف ديال لي زوبيراسيون ديال اشا مثلا د مارشانديز ولا هادي. نقدروا ناخذوا ان ايشانتيون ديال لي فاكتور اللي هما عندهم ان مونطون اللي هو الفي. ناخذ ان ايشانتيون باش نشوف لا فاكتور لا بيس غيال, نشوف النيميرو د فاكتور, نشوف ديك لا سيزي كونطابل كيفاش دازت par rapport au numéro de facture, par rapport à la date, par rapport au montant, par rapport au taux de TVA, par rapport à anomalie, par rapport au CE, par rapport à l'IF. يعني هذا واحد لو ترافاي كيتسمى ان ترافاي ان تيست ديكزوستيفيتي. يعني نشوف هذاك الشيء اللي كاين في لا كونطابيليتي واش هو اللي عندي, تيست دو رياليتي. دونك كاينين بزاف ديال لي تيست اللي يخليو ان ناخذ دي زيليمون بروبون. عاوتاني كاين اناليز اي استيماسيون اي رابروشمون. نقدر انا اون طونك اوديتور ندير دي زاناليز اوتوماتيكمون نشوف مثلا لو شيفر دافير ديال العام اللي فات ديال لا سوسيتي, نشوف مثلا بارابور لو سيكتور داكتيفيتي واش الا كان مثلا تزاد دون مانيير لوجيك ولا لا, الا كانت اون بيس مثلا واش هي لوجيك ولا لا بارابور لو سيكتور داكتيفيتي. مثلا حنا دابا في هاد لا بيريود ديال كوفيد 19 انا اون طونك اوديتور ملي نمشي اوديتي في لو 31 مارس ولا في لو موا دافريل ديال العام الجاي غنلقى لاكتيفيتي هابطه اوتوماتيكمون. راه بالنسبه لي راه الي لوجيك
واخا il a gagné ولا il a réalisé un résultat bénéficiaire مثلا في l'exercice 2019. دونك هنايا il est légitime انه يرياليزي واحد الريزولتا هو ديفيسيتير. دونك كاينين دي استيماسيون دي رابروشمون. انا اون طونك اوديتور نقدر ندير دي رابروشمون بور كومباري بور افوار لي زانفورماسيون على حساب لي سيتوياسيون اللي عندنا. وكاين عاوتاني لي زانفورماسيون فيربال. لي زانفورماسيون فيربال بارفوا كتلقى بال زعما سون انتونسيون، كتلقى شي بيرسون كتقول لك شي حاجه حيت هما لوديت اون جينيرال كاين اللي زعما كاين اللي كيخلطوا مع الانسبكسيون. بحال انت اون طونك اوديتور جاي كيسحابوك ان انسبكتور الوغ كو راه انت راه بور لو كونت ديال لا سوسيتي اكثر من بور لو كونت ديال يعني قد ما كانوا داكشي هو هذاك وعطيتي ان رابور مزيان بالنسبه لا سوسيتي راه هي اللي رابحه معاك في داك لو سونس. وكيبدا يهضر معاك مثلا راه جا السيد ديك النهار وخدينا من عنده السلعه واخا ما جابش لنا لا فاكتور ولا هادي شي حاجه اللي انت ما حاضرش لها يقدر يعطيك عليها لانفورماسيون. تقدر تلقى انت دي زانومالي يعني حتى لانفورماسيون فيربال اللي امبورطون. كتلقى بارفوا غير السيكوريتي ديال لا سوسيتي يقدر يعطيك بزاف ديال لي زانفورماسيون، يقدر يعطيك بزاف ديال لي بيست. دونك هادو كاملين سو سون دي زيليمون بروبون اللي كيقدر لوديتور اي تبازا عليهم. La troisième chose, orientation, planification, mission, appréciation de contrôle interne, obtention des éléments probants, qui est délégation et supervision. Délégation et supervision. C'est normal, comme l'orientation, l'auditeur ne travaille pas seul. Automatiquement, donc, l'auditeur peut travailler avec des collaborateurs, mais à chaque fois, l'auditeur est censé donner des instructions. Et dit, حيت علاش حيت هو il est le seul le responsable le métier la mission ديالو. دونك هنا il doit مثلا déléguer les travaux. علاش حيت كاينين مثلا في لا ميسيون دوديت في لا رياليتي كاينين بزاف ديال لي سيكل. يعني حنا لونتيتي ولا لونتربريز كنقسموها لي سيكل. ان سيكل achat fournisseur, ان سيكل فونت كليون, سيكل تريزور, ستوك. هادي دونك يقدروا معايا لي كولابوراتور معايا انا اون طونك شيف دو ميسيون ولا اوديتور كنسمى شيف دو ميسيون. جو بو ديليغي نعطي لهذا achat fournisseur هذا على حساب هذاك لو طون باش ما نضيعوش الوقت. وكوم سا كيما فيما كانت شي اوبستاكل ولا شي حاجه ماشي هي ديك جو بو مثلا ندخل يعني ديليغاسيون اي سوبرفيزيون. نقدر نسوبرفيزي لا ميسيون. دونك هذه هي ديليغاسيون سوبرفيزيون. وكاينه حاجه اخرى هي الدوكيومونطاسيون دي طرافو. الدوكيومونطاسيون دي طرافو هي l'auditeur هذه باينه il est censé de laisser une traçabilité, c'est-à-dire هادشي كامل اللي درنا هاد لي تيست اللي درنا اوتوماتيكمون غناخذوا ليهم كوبي. هذه في لا رياليتي يعني ناخذوا اون كوبي مثلا ديال لافيش ديال لانفونتير دو ستوك. ملي دارت لانفونتير دو ستوك حيت لافيش ملي كدير لانفونتير كتلقى اون فيش كتلقى هذه مثلا شحال فيها هذه فيها 15 هذه فيها هذه لونيتي لو بري يونيتير لونيتي بري يونيتير كتلقى السيناتور ديال الناس اللي كانوا حاضرين. هذه نقدر انا اون طونك اوديتور ندير لها كوبي ونحطها في لو دوسي دو طرافاي. عندنا ان دوسي دو طرافاي مثلا في الكابيني ان دوسي دو طرافاي نحط فيه هذاك الشيء. تلقى مثلا عاوتاني هاد لا سيركولاريزاسيون ندير كوبي لهاد لو كوريي اللي صيفط للفورنيسور ندير كوبي لا ريبونس ديالو. هاد لي تيست عاوتاني خديت لي فاكتور اللي درت لهم لي تيست ندير لهم كوبي ونحطهم عندي في الدوسي. هادشي كامل علاش باش الا كان شي بروبليم من بعد الا جا قدر الله وجا شي مشكل انا راه جو سوي بروتيجي. لي تيست اللي درتها لي زانفورماسيون اللي بازيتي عليهم علاش انا حطيت هاد لوبينيون. دونك ماشي غير جيت وقلت ان هادي راه ماشي هي هذيك ولا. دونك راه تبازيت على بزاف ديال لي تيست حاطهم عندي انا داكشي عندي مقاد. و لا ديرنيير شوز هي ليوتيليزاسيون جو بونس كونو كتبوا معايا utilisation des travaux de contrôle effectués par d'autres personnes. هذه انا اون طونك اوديتور مثلا جيت اون سوسيتي لقيت فيها ان اوديت انترن ولا ان سيرفيس اوديت انترن جو بو مو بازي على لي رابور ديالهم. مثلا نقول لهم شنو هما لي سيكل اللي درتو لهم الاوديت هذا العام عطيني نشوف لو رابور دو سانتيز نتبازا انا من داك لو رابور دو سانتيز نقدر نغيدي راسي. مثلا انا اون طونك اوديتور جيت درت الاوديت هذا العام كان ان اوتر اوديتور اللي دار الاوديت العام اللي فات نقدر نتبازا على الرابور ديالو. نقدر هادو دي رابور اللي هما يوتيليزابل بالنسبه للاوديتور باش يقدر يعرف. حيت علاش حيت ديك لا بريز دو كونيسونس اللي قلنا في الاول لا بريز دو كونيسونس راه فيها هادشي كامل.
تقدر تعرف مثلا الا كانت لا سوسيتي جا عندها ان كونترول فيسكال تاخذ لو رابور ديال لو كونترول فيسكال، الا جا عندها يعني هاد دي زانفورماسيون كاملين اللي يقدروا يعطيو واحد لا فيزيبيليتي على لا ميسيون كيفاش غادي تكون. مع هاد لابريسياسيون هادشي نتمنى تكون هاد لابارتي ديال لي نورم دو طرافاي باينه. On a l'orientation et planification de la mission, l'orientation ou l'appréciation de contrôle interne, apprécier le contrôle interne. قد ما كان le contrôle interne غويه قد ما كانت la mission غادي تكون قليله وغادي تكون allégée. Sinon الا كان n'est pas غويه غادي تكون la mission compliquée شويه. L'obtention des éléments probants اللي حوايج اللي غادي يخليونا نتساسوراو يعني نحضروا l'inventaire نديروا circularisation ولا la certification ولا la confirmation directe. نديروا دي تيست نديروا لي انفورم نتبازاو على لي انفورماسيون فيربال وسي عاوتاني ابري لوبتونسيون نلقاو لا ديليغاسيون سوبرفيزيون. l'auditeur ne travaille pas seul, c'est une équipe. L'auditeur il doit déléguer et superviser en même temps parce que c'est lui le responsable à la mission. عاوتاني كاينه documentation des travaux يعني هاد لي travaux كاملين اللي درناهم ils doivent être documentés. الا كان داكشي هو داك ما نسيت والو يعني pour laisser ديك لا traçabilité كما قلنا. وكاينه حاجه ليوتيليزاسيون ديال لي travaux des personnes زعما travaux de contrôle effectués par d'autres personnes. Donc d'abord غنمشيو les normes de rapport. Les normes de rapport en général هاد النورم دو رابور شنو هو؟ لو رابور دوديت شنو كيكون فيه؟ لو رابور دوديت انا نعطيكم اكزومبل. هنا كتلقى مثلا على طونسيون لا مسيو لو ديريكتور ديال لونتيتي مسيو لو ديريكتور اكس كذا كذا مثلا كازا لو لا دات لوبجي كتلقى لوبجي ديال لا ميسيون رابور دوبينيون دو سينثيز relatif à l'audit comptable et financier de la société X au titre d'exercice مثلا 2019. كتجي كتلقى monsieur dans le cadre de la mission d'audit comptable et financier de la société الفلانية au titre de l'exercice الفلاني conformément au terme هادي nous avons transmettre le 6 juin le rapport définitif. كتلقى l'opinion كيجي هنا en tant كتلقى هنايا l'opinion ديالو جو سيرتيفي مثلا نلقى لكم par exemple واحد conformément à la mission que nous a été confiée, nous avons procédé à l'audit des états de synthèse 6 juin de la société au 31 de l'année, comprenant le bilan, le compte produit et charges, le SG ou l'éthique, relatif à l'exercice, ces états de synthèse font ressortir, donc c'est normal. L'opinion. Nous certifions, par exemple, que les états de synthèse cités au premier paragraphe, ces-dessus sont réguliers, sincères et donnent dans tous leurs aspects significatifs une image fidèle du résultat des opérations de l'exercice écoulé, ainsi que les situations financières du patrimoine de la société. À l'exercice au 31/12 conformément au référentiel comptable. Donc, هنا كيبقاو عندنا من بعد هاد لا بارتي ديال l'opinion كتلقى soit une certification sans réserve ou là avec réserve ou la refus de certification. Sans réserve يعني راه كنقولوا ان الامور مزيانه راه كلشي مزيان d'après avoir mené هاد لا ميسيون راه ما لقيناش شي غومارك ولا شي انومالي اللي ما تخليناش اون طون كوديتور نقولوا ان راه ريزلت سانتيز سون ريغولير سون سانسير وداكشي. دونك تي نقدروا نلقاو شي سون ريزيرف كنقدروا نلقاو دي غومارك يعني كتلقى مثلا اي لي سيرتيفي سون ريزيرف sauf que là مثلا sans remettre en cause l'opinion exprimée ci-dessous nous attirons votre attention sur le point suivant. وكيعطيك لو بوين مثلا شي حاجه وهذاك الحاجه ما كتكونش عندها ان امباكت بور مثلا بور لا باش تولي ريزيرف ولا بور مثلا تولي ريفي دو سيرتيفيكاسيون يعني يكون عندها ان امباكت مينيم يعني نقدروا ان امباكت مينيم. من بعد الا كانت مثلا سيرتيفيكاسيون افيك ريزيرف من الاول كتقول راه فوالا راه ملي درنا لي نورم لي كونط ديال لي تيست ديالنا وداكشي راه لقينا واحد لا ريزيرف الفلانيه هادي ها هي لا ريزيرف. وهاد لا ريزيرف قد ما عاوتاني كانت غراف قد ما كتخليناش نسيرتيفيو يعني قد ما هاد الشيء غادي كيكبر الا كانت لا ريزيرف كبيره والامباكت ديالها على لي زيطا دو سانتيز وداكشي كبير راه لوديتور il doit automatiquement refuser de certifier. يعني فاش كتغوفوزي تسيرتيفي
automatiquement la comptabilité elle ne reflète même pas l'image fidèle et que la comptabilité n'est pas tenue selon les normes comptables les matières bien في المغرب les normes comptables référencées CGNC ou la loi 988 هذاك الشيء يعني كتكون la comptabilité elle ne respecte pas هادشي ولا كان افيك ريزيرف كتكون لا كونطابيليتي مزيانه ولكن كاينه شي انومالي اللي خلات سيتادير افيك ريزيرف يعني هذيك الحاجه اللي دارت مثلا باغ اكزومبل درنا واحد البروفيزيون نعطيكم اكزومبل درنا واحد البروفيزيون اللي خلاتنا مثلا سوا هذيك البروفيزيون خلاتنا نديجاجيو ان في هذاك ليكزيرسيس نديرو مثلا واحد الريزولتا بينيفيسيير ديال ان مونطون ديال يعني ان مونطون اللي هو انورم يعني هذيك البروفيزيون لا كونستاتاسيون كونطابل ديالها باردون خلاتنا شونجات لينا اون جينيرال لو ريزولتا ديالنا دونك هنا الا لوديتور الا استيمي ان هذيك ليكريتور كونطابل مثلا لامباكت ديالها على لي زيتا دو سانتيز هو ان امباكت اللي هو انورم il doit مثلا يحطها في لي ريزيرف يعني داك الشيء على حسب لا فيزيون ديال لوديتور يعني كل اوديتور كيفاش كيشوف الامور يعني غير بور فو دير يعني قلنا لي نورم دو رابور سوا كاين لا رابور كيكون بحال هكا مسيو هذه السيناتور هذه من بعد كتلقى سوا سون ريزيرف سوا افيك ريزيرف سوا refus de certification. Donc je pense سالينا le deuxième chapitre اللي هو لي نورم كونطابل لي فينانسي. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لو دوزيام شابيتر. نتمنى ما نكونش زربت في شي حاجه. اون جينيرال اللي كانت عندكم كيلكو كيسيون ولا اي كيسيون كانت عندكم تقدروا تخليوها في لي كومونتير وراه جو سوي ا فوتر ديسبوزيسيون على اي انفورماسيون في هاد لو سونس هذا. يلا ميرسي.